بسم الله الرحمن الرحيم. أرحب بالطلاب المرحلة الثانية في التجربة الخامسة اللي هي تحمل First Order High Pass Filter using RL. إذا راح نستخدم هنا RL لتكوين دائرة الهاي باس فلتر اللي راح يكون First Order. طيب، نسوي باك جراوند نظري. الفيرست اوردر هاي باس فلتر سيركت راح تكون بالشكل هذا R و L. الاوتبوت مأخوذ على اطراف ال L، هذا الفي اوت، والانبوت راح يكون مربوط بين هالنقطة هاي والجراوند. هذا هو في انبوت نسموه انبوت سورس او فولتج سورس. طيب، تعلمنا ايضا بالطلاب الجزء النظري بانه الكت اوف فريكونسي اللي هيج دائرة راح يكون الاف كت اوف فريكونسي راح يساوي لنا R over 2 باي L، او R over L مقسوم على 2 باي. R over L مقسوم على 2 باي، وبعدين ننزل ال L للأسفل. إذا ال F كات راح يساوي لنا R over 2 باي L. هذا نظريا طلاب. أيضا بأنه الجين بالنسبة لللينير سكيل راح يكون يساوي لنا K يساوي لنا V out على V input، وال V out راح يساوي لنا K في ال Pn، وال K هو الجين لينير جين. طيب، الكت اوف فريكونسي بالنسبة لللينير سكيل شلون راح اوجدها؟ عندما يكون الكي اعلى قيمة نقسمها على جذر 2 ويساوي 0.707. ايضا عندما يكون الكي او الجين لينير جين ايش قد راح يساوي 0.707. طيب، اذا هذا هو الماجنتيود ريسبونس اوف ذا frequency response. الماجنتيود ريسبونس هذا اوف ذا فلتر نشوف بأنه يبدي اللو باس الهاي باس فلتر بصفر تقريبا، قيم كلش قليلة، ثم بعدين يرتفع. أعلى قيمة هي قد هي 1، نقسمها على جذر 2 يطلع لنا 0.707. إذا عند 0.707 نسلطها على كيرف، راح نشوف أن هناك نقطة تقاطع. ننزل هاي نقطة التقاطع على الأكس أكسس اللي هو الفريكونسي أكسس، راح نحصل على الكت اوف فريكونسي. إذا هذا هو الكت اوف فريكونسي. هذا بالنسبة لللينير جين. إذا شو وقت نحصل كت اوف فريكونسي؟ عندما يكون الكي يساوي 0.707. طيب، إذا كان عندنا البود أو الديسيبل سكيل، إذا الجين بالديسيبل أكيد طلاب بأنه ما يحتاج دبل هنا، يعني هاي ترفعها. إذا الكي بالدي بي يساوي لنا 20 لوج في اوت على الفي ان. طيب، الفي اوت ايش قد تساوت لنا؟ الفي اوت الجين هو 0.707، نعوض هنا 0.707. إذا الفي اوت تساوي 0.707 في الفي ان. نجي نجيب الفي اوت هنا طلاب 0.707 في ان. الفي ان ويا الفي ان يتكنسل. إذا اللوج 0.707 في 20 راح تكون النتيجة عند الماينس 3 دي بي. إذا عند الماينس عندما يكون الكي، إذا كان السكيل بالدي بي بالديسيبل سكيل، فمو معناه عندما يكون الكي يساوي ماينس 3 دي بي اسلط على الكي راح احصل على الكت اوف فريكونسي. هذا هو اعاده بسيطه لكيفيه الحصول على الجين في حاله الديسيبل سكيل وفي حاله اللينير سكيل. طيب، نجي على البروسيجر. النقطه الاولى طلاب يقول لك كونكت ذا سيركت شون بيلو. اربط لنا هاي الدائره طلاب. الار نعطيك اياها هنايا قيمتها 157 كيلو اوم، والال منطينا اياها 100 هنري. اوكي، وهنا على الاوتبوت، هنا الاوتبوت هو الفولت ميتر، وعلى الانبوت هو فانكشن جنريتر في ان. وهاي الفي ان يقول لك فرضها تساوي 5 ساين اوميجا تي. ناخذها ستاندرد طلاب. الامبليتيود للاشاره يساوي لنا 5 ساين اوميجا تي. طيب، النقطة الثالثة كمل لنا الجدول التالي. منطينا الجدول هو عبارة عن فريكونسي اللي هو الاكس اكسس طلاب، هذا فريكونسي والاكس اكسس. شوف هذا فريكونسي واكس اكسس، والفولتية حتكون واي اكسس. طيب، عندما يكون الفريكونسي 0 قد الفولتية، عندما يكون 50 قد الفولتية، وهكذا إلى ال 500. واضح طلاب؟ وتقدر تضيف
تقدر تضيف ترددات أخرى 600 700 إلى 1 كيلو كيفك أنت. بس إحنا راح نلتزم بهذا الجدول. أوكي. إذا عندما يكون الصفر شوف ايش قد التردد. إذا البداية طلاب نتحول إلى إلكترونيك ورك بنش حتى نربط الدائرة. نربط الدائرة. هذا هو الإلكترونيك ورك بنش طلاب. إذا المطلوب من عندي أربط الدائرة. إذا آخذ الآر. هاي هي الآر. شوف ايش قد قيمتها بالسؤال. الآر قيمتها 157 كيلو أوم. 157 كيلو أوم. إذا دبل كليك اكتب 157 كيلو أوم. طيب عندنا أيضا ال. هذه محادثة ال. ايش قد قيمة ال في السؤال؟ 100 هنري. إذا 100 هنري. 100 هنري. اوكي اربطهم طلاب. اوكي اخذ جراوند. دائما الارض هنا موجود عندنا. اوكي عندي فانكشن جنريتر هو الفي انبوت. هذا هو الفي انبوت طلاب. هذا الفي انبوت هو الفانكشن جنريتر. راح استخرج من هاي الفي انبوت فانكشن جنريتر مالتنا اللي هو الجزء الموجب راح يربط مع المقاومة، والجزء الآخر الجراوند مالته راح يربط مع الجراوند. ويحتاج لفولت ميتر. تقدر تاخذ مالتي ميتر هذا تسوي فولت ميتر كيفك طلاب. تيجي ترجع إلى الفولت ميتر هذا كيفك أنت مخير. فولت ميتر هذا الفولت ميتر هذا اي سي. اوكي تربطه على الاوتبوت اللي هو المليار. اوكي اذا ربطنا الفولت ميتر نحاول نغيره من دي سي حقيقي انه اي سي. غيرناه طلاب. نحاول نثبت الفي اوت والفي ان. اذا هاي النقطة ما هسه ارتبطت. تبع عليها هسه يلا ارتبطت. اوكي هذا نقدر عليه نقول هذا هو الفي ان. في ان. اوكي هذا هو الفي ان. تقدر تستنسخه كوبي كونكتر. ضيف لنا كونكتر. بيست دبل كليك. هذا هو في اوت. اذا هاي النقطة بي ان وهاي هي النقطة بي اوت. اوكي تقدر تضيف هاي ار طلاب كيفك انت. هذا ار ار وهذا ال. إذا هاي الدائرة كملت عندنا. إذا النقطة رقم 1 ربطنا الدائرة. نقطة رقم 2 لازم نحققها اللي هي نجعل الفانكشن جنريتر عبارة عن ساين ويف، والامبليتيود مالته هنا 10 لازم نخليه 5. إذا أصبحت الدائرة طلاب جاهزة. طيب هسه نبدي شنو؟ نرجع إلى نبدي هذا التيبل. نحاول نخلي أول تردد هو قد هو 0. تقريبا ما راح يكون اكو عندنا 0. راح نخليه 0.1 ونشوف النتيجة مالتنا. إذا 0.1 هرتز. نشوف ايش قد راح تكون الاوتبوت فولتج. طلاب كلش قليلة.
يعني تقدر تقول بأنه صفر حتى لا تنتظر، لأن بداياتها تقريبا كلش قريب بالمايكرو هسه شقد توصل تقريبا 0.1 0.001، فكلش قليلة، هي قريبة من الصفر. إذا نجي على ورقة النتائج تقدر تكتب الرقم مباشرة طلاب. هذا هو خلينا نقول 0. يعني راح تقريبا خلينا نقول 1 ملي فولت اللي هو 0.001 اللي هو 1 ملي فولت. واضح طلاب؟ حولها على 50، تردد مالتنا 50 بعد بالمايكرو، يعني حتى إذا تكتب صفر هم صحيح، ما في مشكلة. خمسين ايش راح يكون عندنا فولتمير؟ إذا عند الخمسين تقريبا طلاب راح يصير 0.7، يعني 700، أنا خلينا نقول 700، يعني 700 ملي فولت معنى 0.7 0.7. إذا أنا 0.7. طيب هسه عند 100 غير الفريكونسي أو داون السيجنال إلى 100. نشوف بأنه الفولتيج قفزت إلى 1.298 يعني 1.3. إذا 1.3 هذا هو شيت النتائج 1.3 1.3. نعم. هسه راح أخليه 150. شوف قد الفولتية قفزت الفولتية إلى 1.8، نقربها إلى 1.8 1.8. 200 إذا عند 200 تقريبا 2.1 2.1 فولت. طيب عند 250 عند 250 راح نشوف أنه الفولتية راح تكون 2.3 2.3. إذن هذا هو 2.3. عندي 300 عندي 300 راح تكون 2.5 2.5. عندي 350 2.6
6. عندي 400. عندي 400 ايش كده راح يكون عندنا 2.7. 2.7. عندي 450. يكون تقريبا 2.8. وأخيرا عندي 500 طلاب. أيضا 2.8 تقريبا 2.8. إذا طلاب انتهينا من الجدول المطلوب من عندنا لحد 500 هرتز. ممكن نضيف ترددات أخرى، نعم ممكن نضيف، وعلمناكم شلون تضيفون تردد آخر. يعني إذا تريد تضيف تردد آخر بس تقول له insert column to right، ضيف تردد آخر. مثلا تقول له 600، تكتفي بالجدول مالتهم في المشكلة. أنت بكيفك طلاب إذا تريد إضافة تردد، بس أنت المفروض يعني تلتزم بالجدول الموجود. بس إذا تريد تشوف الترددات الأخرى إيش راح يصير بيها، ماكو فد مشكلة. تجي تروح تغير 600. عند 600 راح يكون ايش قد، راح يكون عندنا 2.9 تقريبا. إذا 2.9. أوكي. إذا خلصنا الجدول طلاب المطلوب بالبروسيجر نمبر 3، ننتقل إلى البروسيجر نمبر 4 اللي هو شوف شنو المطلوب من عندنا. بروسيجر نمبر 4: using the body plotter of the software to sketch the magnitude response gain versus frequency in linear scale and log scale. إذا بالlinear scale والlog scale طلاب ممكن بأنه هاي النقطتين ندمجهم في آن واحد. واضح؟ يعني لأنه هسه علمتكم في المحاضرة الأخرى نستخدم الاناليسيز سيركت اناليسيز، ممكن يعطينا اياها في رسم واحد. واضح؟ اذا ممكن ندمج النقطة 4 و5. هو راح نرسم الفيز ويا الفريكونسي ويا الماجنتيود. يعني الماجنتيود راح ناخذه مرة باللينير سكيل مع الفيز، ومن ثم باللوج سكيل مع الفيز. اوكي. اذا بالبداية لازم نرسم نربط البودي بلوتر. نرجع للدائرة. هذا هو البودي بلوتر هنا طلاب. هذا هو البودي بلوتر. اوكي. هذا هو الانبوت، يروح للانبوت. هذا الانبوت. هذه النقطة راح تروح للاوتبوت. اي نقطة هنا هي اوتبوت. وعندنا الجراوند. نجيب جراوند طلاب حتى لا تتعقد الدائرة، نجيب شيء قريب عليه. هذا جراوند، هاي النقطة جراوند، وهاي النقطة ايضا جراوند. اوكي. هذا هو بودي بلوتر. دبل كليك. جاب لنا يعني بودي بلوتر. هسه نحاول نرسم الفريكونسي مالتنا ريسبونس. فراح نجي هسه على اللوج سكيل.
عندي 20 أو 40 كيفك أنت. ماينس العفو، يعني خلينا يكون ماينس 40 مثل المشكلة. فيز من ناقص 35 إلى 35، الانيشال يعني البداية خلينا يكون ناقص 35 إلى 35 إلى 35 عفوا. هذا ناقص 5 ناقص الانيشال من ناقص 135 إلى 35، هذا الفيز. إذا طلاب اثنيناتهم طلعتهم الفيز والماجنتيود، هذا هو الماجنتيود وهذا الفيز. أقدر هسه أجيب الأيقونة مال السيركت أناليسيس أو الديسبلاي جراف، هذا هو ياته. بس تنطي شلون طلاب تصوير حتى ياخذ الشكل اللي انت اقترحته. طيب هذا هو الفيز. طبعا هذا الجين لازم بالدي بي ويا الجين بالدي بي، الماجنتيود بالدي بي ومع الفيز، ومطلوب من عندنا ايضا الماجنتيود باللينير مع الفيز. اذا رسمين لازم نرسم، نقدر ننطي هذا الشكل يعني مخطط مالته، هذا المخطط، وايضا هذا الشكل ايضا مخطط، هذا المخطط مالته. اوكي هذا رسمناه كأنه لوغاريتميك بيبر، هاي ورقة لوغاريتمية، ورقة لوغاريتمية بالدي بي، ورقة لوغاريتمية. طيب ننطيه فد عنوان طلاب، نعطيه عنوان لهالشكلين. هذا هو الفريكونسي ريسبونس اللي هو العنوان الشائع. ليش؟ لان الفريكونسي ريسبونس راح يشمل لك الماجنتيود ريسبونس والفيز ريسبونس. اذا نروح نعطيه اسم، نقول هذا هو الفريكونسي ريسبونس، نكتب من هاي الفريكونسي فريكونسي ريسبونس. العفو لازم هو اللي فوق خلنا نعيده حتى يكون العنوان للرسمي الأعلى. هنا تقدر تسمي هذا الفيز ريسبونس، ذاك الماجنتيود ريسبونس. يلا اوكي خلينا نسمي هذا الفيز ريسبونس. اوكي هذا هو الفيز. هذا هو الفيز ريسبونس، وهذا راح نسميه له magnitude response. إذن هذا الماجنتيود ريسبونس، هذا الماجنتيود ريسبونس وهذا الفيز ريسبونس. اوكي رسمناهم في آن واحد. نشوف بأنه طلاب الفريكونسي ريسبونس الماجنتيود ريسبونس، نشوف بأنه هذا الريسبونس مال هاي باس فلتر، لأنه اللو فريكونسيز طلاب كلها صفر، فما يعبر الترددات الكلش واضحة، بينما يعبر لنا الترددات العالية. إذا هذا هو الريسبونس المن للهاي باس فلتر، اللي هو الترددات الواضحة راح يلغيها، بينما راح يمرر لنا الترددات العالية. طيب ممكن هذا كلينير سكيل، العفو كديسيبل سكيل او لوج سكيل، اقدر هسه راح في ان واحد اثنيناتهم راح اخذهم عن طريق كوبي ات اس كبت ماب. هنا راح ناخذهم اثنيناتهم.
نقدر هنا نكتب log scale أو decibel scale of frequency response. اوكي هسه راح نجيب هنا هذا هو log scale أو decibel scale للفريكونسي ريسبونس. واضح طلاب؟ هذا هو الماجنتيود وهذا هو الفيز ريسبونس. طيب عندنا أيضا مطلوب عندنا اللينير سكيل linear scale of frequency response ايش راح يكون هذا؟ نقدر نجيبه، يمكن المجال ما راح يكفينا. إذا ما كفى مباشرة نطلع الورقة الأخرى أفضل حتى تحصل عليه. إذا ننتقل إلى الشكل، هذا هو الماجنتيود. أوكي نحول هسه على اللينيار. الماجنتيود اللينيار اللي هو من صفر إلى خلينا نقول واحد. اوكي هذا هو الفيز باقي نفسه، ما عندنا مشكلة. هذا الماجنتيود صار لينير، إذا هذا راح يحسب لنا الماجنتيود لينير. شوف أقل على قيمة راح تكون عندنا هي واحد، ومن ثم راح تكون الأشكال كلها لينير. هاي علامة الجين وضع التخطيط مالته، وعلامة الفيز أيضا مخطط إلها. ونقدر نسمي هذا بإيش؟ الفيز بالفيز ريسبونس. نعم، ويحتاج إن هذا نكتب بأنه هذا هو magnitude response. magnitude response magnitude response. مالته زيادة، applied. اوكي إذا أصبح عندنا الماجنتيود ريسبونس للهاي باس فلتر اللي هو يبدي بالصفر، ما يمر لك الترددات الواطية ثم يمر لك الترددات العالية، وهذا هو الفيز ريسبونس. إذا هذا لينير وهذا الفيز ريسبونس بالديجري. إذا هذول أيضا مطلوب من عندنا كلينير سكيل، مطلوب عندنا إيجادهم أو رسمهم. فنروح على كوبي،
تريد تنقلهم واحد واحد هم ما في المشكلة، يعني واحد واحد تقدر تنقلهم. إذا هاي اثنيناتهم جبناهم، تقدر تنقل هذا الأول ومن ثم تنقل الثاني، ما في المشكلة. اوكي، يعني تقدر تنقل هسه هذا بس تقول له كوبي، شوف عليه كوبي راح يجيب لك اياه هنا. بيست، إذا هذا هو نفسه جاب لك اياه هنا. اوكي، وقد تقدر تجيب الآخر مفصولة، هذا تقول له كوبي كوبي، تجيب هنا بيست، هذا هو الثاني. أو قد اثنيناتهم تجمعهم كيفك أنت، فأنت مخير طلاب، تجمعهم اثنيناتهم في رسم واحد تجيبهم، أو كل واحد على حدة. هذا هو frequency response. إذا نشيل هذا بعد ما يحتاج كات. إذا صار عندنا frequency response in linear scale. كي طلع نجي على النقطة الأخرى من البروسيجر، اللي هي بالحقيقة هذا جمعناه وجمعنا 4 زائدا 5. رجاء هنا جمعنا 4، خلينا نشوف ايش جمعناه من عندهم. 4 زائدا 5، النقطة 4 والخمسة. نكتب هنا 4 and 5. إذا جمعنا هذا البروسيجر في النقطة 4 والخمسة. نجي على النقطة رقم 6. النقطة رقم 6 تقول احسب لنا الفريكونسي ريسبونس من الماجنتيود ريسبونس. تقدر تجي تحسب الفريكونسي ريسبونس منها، تجيب قيمة الفريكونسي هنا عند 0.707. هذا 0.1 تقريبا 0.7، تقريبا راح يطلع لك 292، يعني تقريبا 0.7. طيب إذا أعطينا التردد أقل، شوف كيف راح يكون. نعطينا ريزولوشن أعلى، هاي 0.1، يعني هاي قريبة النقطة راح تكون تقريبا 300 0.71، يعني تقريبا 315 هرتز. 315 هرتز. إذا هذا التردد هو راح يكون اف كات، راح يساوي لنا 316 هرتز. طيب ننتقل إلى النقطة 7. اللي هو شي يقول عندنا 7. نحسب لنا الفيز عند الكت اوف فريكونسي. نحسب الفيز عند الكت اوف فريكونسي. هسه احنا عندنا الفيز بس تقول له فيز، يعني عندي 316 ايش قد راح يكون؟ 316 راح يصير 34.3. اوكي، 34.33. 34.33. طيب نقطة 8.
طيب طلاب، انت مو فقط باللينير تقدر تستخرجه، تقدر تروح على باللوج شوف ايش قد راح يساوي لك ماجنتيود باللوج. ايضا تقدر تاخذ الماينس 3 دي بي ايش قد في مجال. في قريب اذا كان هذا اقرب للناقص 3 دي بي يعطيك نتيجة. شوف هذا قريب جدا عن ناقص 3 دي بي اللي يعطاك 302. 302. إذا هاي قريب جدا على الماينس 3 دي بي. طالنا تقريبا 302 هرتز. طيب الفيز راح يكون 35.7. 35.7. إذا هنا تقدر تعدل يا طلاب، أقرب واحد راح يكون هنا 302. 302 هرتز. هنا تقريبا 35.3. 0.7. طيب 8. شوف البروسيجر رقم 8 شو يقول؟ احسب لنا الفولتية عاد الكت اوف فريكونسي، يعني عندي 302 احسب لنا قد الفولتية. 302 302. شوف الفولتية اللي راح تكون عندنا. 2.5. إذا الفولتية راح تكون عندنا 2.5 فولت. ننتقل طلاب لقياس الفيز. إذا المطلوب عندنا الفيز. بس نقول الفيز يقعد عندما يكون 302. هسه نشوف قد قياس الفيز عندما يكون 302 تردد. 302 راح يكون 35.7. 35.7. نشوف المطلوب الفيز هنا عندنا مطلوب. لا فقط محسوب حسب لنا البي اوت عند الكت اوف فريكونسي. هسه هو المطلوب عندنا حساب البي اوت والكت اوف والجين بالدي بي، وكذلك الفيز عندما يكون التردد 220. اذا التردد راح يكون عندنا 220. نحول هذا الى 220. شوف ايش قد الفولتية عندي 220. 2.2. إذا ننتقل إلى المطلب 9. إذا 2.2 الأوتبوت فولتج. طيب والمطلوب الكين نشوف ايش قد عند 2.2 بالدي بي. هذا هو بالدي بي، هذا الفيز، هذا الماجنتيود. شوف ايش قد يكون الجين بالدي بي عند 220.
عندنا 230 أقرب شيء إلها طلاب. شوف نقدر نحصل 220 هنا، غيرنا سكيل مال التردد. إذا نزغره شوف نحصل هنا سكيل وما غيرنا سكيل. احنا 220 نريد، يعني 222 أقرب شيء إلها طلاب. 222 حطينا شقد ناقص 4.2 دي بي، ناقص 4.2 دي بي. إذا ناقص 4.2 دي بي. اوكي، والمطلوب من عندنا أيضا دي بي. الفيز ايش قد راح يكون عند ال 220؟ المطلوب عندنا حساب الفيز عند ال 220 أيضا، عند ال 222 ايش قد راح يكون؟ 44.3. إذا 44 طلاب بوينت 3 دقيقة. المطلب الآخر طلاب نشوف شنو المطلب الآخر طلاب. بس احنا كملنا الجزء العملي. طيب هسه انت شنو المطلوب من عندك؟ هو تحلل الدائرة نظريا، وتقارن التردد العملي والتردد النظري. يعني تحسب الكت اوف فريكونسي نظريا عن طريق هذه العلاقة، هاي التردد نظريا. عندك الاف كات يساوي لك ار اوفر 2 باي ال. الار موجودة عندك بالسؤال، هي 157 كيلو اوم، والال 100 هنري. تعوض طلع ايش قد نظريا ايش قد يطلع. طيب وعمليا انت ايش قد حسبته؟ حسبناه عمليا ايضا، عمليا حسبناه 302 وتقارن بيناتهم. واضح طلاب؟ وبعدين انطيناك فد اكسرسايز حتى تشوفها بانه عيد النقاط الاخرى مال البروسيجر. عندما يكون الار تساوي لنا 62.8 كيلو والال يساوي لنا 50 هنري. اوكي طلاب، هذا فد اكسرسايز الك. طلاب نهاية هاي التجربة اتمنى لكم ان شاء الله حسن الاستفادة والاستماع، والتقي بكم مع تجارب اخرى ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.